ازيك؟ عامل ايه؟ منورنا. قول لك حدا. اخبارك ايه؟ تمام يا راجل. عامل ايه؟ اللعبه منوره يا بيت. اتفضل اتفضل. منور يا كابتن والله. ده نورك الله يخليك. ارقص يا حضري، ارقص يا حضري، اللعبه منوره. يعني هاخد صورة وعدي يعني عادي؟ اه طيب ماشي. لازم بتليفونك. بتليفوني كمان؟ اه ابعتها لي بس بفلوس. ماشي اوكي خلاص؟ ماشي يلا يلا. تمام؟ كفاية في ايه؟ كل الصورة عدي ولا ما عديش؟ اتفضل يا باشا. خلاص يعني؟ اتفضل يا كابتن. طب ما كمل الاول. عايز بوسه ثانيه. بوسه ثانيه. بوسه ثانيه. لا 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 ليه؟ اهلا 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 اهلا. ايه ده ايه ده ايه ده يا عم؟ الله يا خلاص بقى. ايه ده يا عم؟ في ايه انت؟ بحبه بحبه قوي. كلنا بنحبه. بس ايه اللي انت عامله ده؟ ارقص يا حضري، ارقص يا حضري. عشان عامل ايه انت الوحيد؟ يعني عشان اجي ازورك خش واطلع ومش عارف ايه الحاجات كده. ايه اللمبه الحمراء دي؟ عايز اعرف النبي. ما انت كانك داخل البيت الابيض في يوم احمر. ازيك يا اهو بس الاحمر اهو. ادولك يا راجل. البيت الابيض واللمبه الحمراء يعني الزمالك واهلي. يلا يا استاذ اتفضل. اسفه جدا. اهلا. ازيك يا فوف؟ عامل ايه؟ ازيك يا حبيبي؟